اهلا بيكم في قناه تحابيش. النهارده هنعمل لكم وصفه سهله، طاجن مكرونه بالسجق. معانا مكرونه، سجق، صلصه معصوره، توم، هريسه، صلصه، ملح، فلفل الوان، فلفل اخضر، طماطم. في حله على النار فيها ميه هنحط شويه ملح، وبعد كده هنضيف المكرونه وهنديها تقليبه، شويه زيت، وننزل عليهم السجق نشوحهم في الصينيه. هنقلبهم لحد ما ياخدوا لون. ده الشكل النهائي. هنحط توم وهنضيف الهريسة وهنقلب، نسيبهم على النار شوية. نحط معلقتين صلصة، طماطم، ونحط طماطم معصورة. هنقلبهم ونسيبهم لحد ما يتسبكوا شوية. هنضيف عليهم الفلفل الاخضر والالوان والطماطم، ونقلب. هنحط الملح وشوية فلفل اسود. هنا المكرونة كده تمام قوي، عايزينها نص سلقة كده. الطاجن خلص. هنحط المكرونة، بعد كده نضيف عليه السجق والصلصة. شوفوا القوام بتاع الصلصة، عايزينه يبقى كده عشان هيدخل الفرن. شايفين الجمال؟ عظمة. هنغطيها بورق فويل وهندخلها الفرن لمدة نص ساعة. هنا لما خرجت شايفين؟ واو، تحفة. شايفين الجمال؟ مستوية وجميلة. وده الشكل النهائي للطاجن، فظيع. ادعموني بلايك وشير